Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Bersedia untuk soalan yang pertama dari surat Al-Baqarah Ayat 258, Juzi yang ketiga, muka surat 43 A'udzubillahiminasyaitanirrojim Assalamualaikum warahmatullahi Alam tara ila alladhi hajj Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahul mulk an ataahu Allahul mulk id qala Ibrahimi rabbiyalladhi yuhyi wa yumeet qala ana uhyi wa umit Sila ulang ayat tersebut dan teruskan dengan ayat seterusnya اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الم تر الى الذي حج ابراهيم في ربه ان اتاه الله الملك اذ قال ابراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال انا احيي واميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من, ال... قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنا يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله مئة عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت مئه عام فانظر الى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر الى حمارك ولنجعلك ايه للناس وانظر الى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ قَالَ أَعْلَمُ أَنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ حَسْبُكَ سؤالان yang kedua dari surah an-nisa ayat 80 juz yang kelima muka surat 91 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim مَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ وَمَن تَوَلَّى فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم واستغفر وتوكل لهم وتوكل على الله فأعرض عنهم, فاعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا افلا يتدبرون القران ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا واذا جاءهم امر من الامن او الخوف اذاعوا به ولو ردوه الى الرسول والى اولي الامر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان الا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف الا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله ان يكف باس الذين كفروا والله اشد باسا واشد تنكيلا من يشفع شفاعه حسنه يكن له نصيب منها وَمَن يَشْفَعْ شَفَاعَةً سَيِّئَةً يَكُنْ كِفْلٌ مِنْهَا وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقِيتًا حسبك Soalan yang ketiga sila baca ayat berikut dengan bertarannum bermula dari ayat 171 surat Al-A'raf juzuk yang ke-9 muka surat 173 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ نطقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا وظنوا إنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون وإذ أخذ رب ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم يا إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم افتهلكنا بما فعل المبطلون وكذلك نفصل الايات ولعلهم يرجعون صدق الله العظيم صدق الله العظيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Demikianlah tadi saudara Alunan hafazan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim yang telah diperdengarkan oleh saudari Husna Mardiyah binti Muhammad Fauzi Peserta yang mewakili negeri Terengganu